اهو الميكس. هنسحب كده بالسرنجه، يا رب تكونوا شايفين. اهو شباب، وامسك الزغلول اهو. بصوا حضراتكم، يا رب تكونوا شايفين اهو. اهو بصوا بسحب اهو منه اهو شباب. بصوا اهو اهو. بدي سرنجتين يا شباب او ثلاثه. سموا الله كده، بسم الله ما شاء الله. بصوا دول ثلاثه بسم الله ما شاء الله، الله اكبر. بصوا شباب، بصوا بسم الله ما شاء الله. الثلاثه دول ثلاثه متلبنين زي ما انتم شايفين. بسم الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير بصحه وبسعاده وبهنا. الفيديو بتاعنا النهارده فيديو مهم جدا، بس قبل ما نبتدي حلقتنا كده رجاله ما تنسوناش في اللايك، ولو مش مشترك انزل اشترك في القناه، مش هتخسر اي حاجه، يشرفني اشتراكك. بشكر كل متابعيني وكل واحد، كل اخ وكل اخت بتكتب لي تعليق بيقول لي استمر. النهارده جايب لك حاجه مفيده جدا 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 وببلاش. هنتكلموا النهارده عن الحمام اللي ما بياكلش الزغاليل، ايه السبب واعمل ايه عشان الزغاليل ما تموتش مني وتضعف مني. هتشتغل بالميكس النهارده، التاكيل اليدوي يا رجاله. هقول لك الميكس ده عباره عن ايه. مش مكلف، قسما بالله ما مكلف، مش مكلف خالص، تمام. وهتساعد مع الاهالي، وهقول لك ممكن يكون السبب اللي بيخلي الاهالي ان ما بتاكلش ايه هو اللي حصل معايا. وهوريكم فجاه في نص الفيديو كده رجاله، وفجاه جامده قوي، حاجه يعني غريبه. هنخش السلكه كده وهنشوفوها مع بعضينا. يلا بينا رجاله. قبل كل شيء وقبل ما نبتدي حلقتنا، صلي على الحبيب عشان قلبنا من جوه يطيب. وما تنساش اللايك يا جميل، اللايك يا شباب. بص يا رجاله، دول القص البنايده بسم الله ما شاء الله، معاهم زغلولين اهو، تمام. اكلين الحمد لله، يعني هم اكلين يا شباب. بصوا اكلين بس اهو بسم الله ما شاء الله. بس هنزود لهم بالميكس اللي احنا قلنا عليه يا رجاله اهو. بسم الله ما شاء الله عليهم زي ما انتم شايفين حضراتكم اهو. بسم الله الله اكبر. سموا الله رجاله. انا بصور اي حاجه، ما بخافش من الحسد، بسيبها على الله، تمام. في القص ده مع زغلول اهو. بصوا بقى الحته دي ومحصي بسم الله ما شاء الله اهو. محصي اول حصوايه. بصوا شباب، الزغاليل لما تبقى في السن ده حاولوا تحطوا طاجن تاني. ليه؟ لما تحط طاجن تاني جنب الطاجن ده، هما هيحاولوا ان هو الذكر هيكسر، وهتحاول يعني هتحن النتايه ان تبقى عاوزه تبيض، وفي نفس الوقت تبقى مأكله الزغلول هنا اهو. بصوا الزغلول بسم الله ما شاء الله واكل ازاي يا رجاله اهو. بصوا بسم الله ما شاء الله الزغلول واكل اهو. بصوا الحصله بتاعته واكل اهو، بس عاوز ميه. دي حاجه من الحاجات يا رجاله. بصوا الحصله ناشفه كده، انا عاوزه ميه يا رجاله. المفروض بعد الاكل، يعني بعد ما بكلف بنص ساعه ولا بساعه، اروح مأكله، اروح اعطيله سرنجه ميه 3 سم ميه، تمام يا شباب. ويكون فيها فيتامين زي ما اتعودنا، اللي هو الفيتامين مستر بيور يا رجاله، او اي حاجه فيتاموت، اي حاجه عندك فيتامينات، تمام. لا هنا اصبروا بقى، هنا المفاجاه، بس اصبروا، تمام يا شباب. هنيجي برضو لايه، القص ده اللي هو محضن المسود اهو، تمام. النتايه عليها بيضه هتحصي قريب برضه اهو. بصوا ده بارد قوي، ده بارد قوي. هبص يا رجاله، ده يا جدع انت، يا جدع ده بص بيخاف قوي على عياله. بصوا يا شباب، بصوا بيضرب ضرب غبي قوي. بصوا غبي بس حنين يا رجاله، بس حنين. بس هنجيبوه هنا كده عشان اوريكم ايه. ادخله هنا كده عشان ده بارد شويه، لكن الترى حنينه. بصوا يا رجاله المسود اهو. بصوا واكل والحصله بتاعته ناشفه كده. انا عاوز ميه. لازم يا رجاله، لازم تتابع الزغاليل من بعد الكلفه، لازم تتابع الزغلول من بعد الكلفه. شباب اسمع مني، خش على لازم تتابع الزغلول بعد ما يتلب، بعد ما ياكل. طبعا يا رجاله بصوا، احنا فطمنا ال3 زغاليل دول اهو، معاهم سكر، تمام. سكر اهو، تعالى لا سكر اهو، ده سكر اهو. بص يا رجاله، سكر اهو، ده سكر، تمام. وفي 2 اهم اللي هم واحد غزار اهو، الغزار اللي تحت اهو، تمام. وواحد اللي هو الاسترالي اللي فوق ده اهم. دول احنا ايه، فطبناهم يا شباب.
بسم الله ما شاء الله عليهم، بياكلوا دلوقتي لوحدهم اهم. بصوا، بس ده عينه وجعاه يا رجاله، ده عينه وجعاه. انتظرونا الفيديو اللي بعد فيديو السوق يا رجاله. انا في حاجه للعين جميله جربتها، بس ايه مش هقول لكم عليها دلوقتي غير امتى، غير بعد فيديوهات السوق يا رجاله. اهو بصوا عينه وجعاه، بصوا يا شباب العين وجعاه اهو، اهو بصوا. تمام، بس انا المفروض ان انا اعزله، ما ينفعش اعزله، لو عزلته لوحده مش هياكل. هما الزغاليل كلها عينيها مدمعه اهي، اهو الغزار ده عينيه مدمعه، الاسترول اهو كمان. تمام، بس في علاج يعني لسه شايفهم دلوقتي، في علاج انا جبته كويس. المساويد بسم الله ما شاء الله، المساويد دي طبعا يا رجاله بتوع باذن الله بتوع اخويا ابو يوسف كباره، دول بتاع كباره ابو يوسف يا رجاله، هياخدهم باذن الله، ربنا يطرح فيهم البركه. بسم الله ما شاء الله زي ما انتم شايفين، برضو الحصله كويسه بس عاوزه شويه ايه ميكس. تمام يا شباب اهم، بسم الله ما شاء الله اهالي المساويد. تمام تمام. يلا يا عم قول لنا المفيد. دياستي وبسنت لسه ما بدوش يا رجاله، تمام لسه ما حصوش. وطبعا بسم الله ما شاء الله ربنا كرمنا بالبنايده السود البيض ولا ايه اهم، البنايده البيض، البنايده البيض محصين اهو بسم الله ما شاء الله. تمام تمام اهم، ربنا يبارك يا رجاله اهم، بسم الله ما شاء الله البنايده البيض، الله اكبر عليهم يعني، انا بحب البنايده البيض. تمام يا شباب تمام. تعالى بقى للعلق ده، القص ده لا مؤاخذه رجاله اسف، تعالى بقى للقص ده اللي هو القص الغزارات دول او العادات بمعنى اصح. بصوا كان معاهم عيلين، فرقتهم عطيت واحد للبنايده اللي جوه، تمام، وواحد ايه هقول لكم الواحد الاخير التاني ايه. يلا بينا المفاجاه، وبعد كده بقى ايه نبقى نشوف الميكس. بسم الله ما شاء الله. بصوا يا رجاله بقى، بصوا المفاجاه، بصوا المفاجاه، بصوا المفاجاه، بسم الله ما شاء الله. دول ايه يا رجاله، الله اكبر، سموا الله كده بسم الله ما شاء الله. بصوا دول ثلاثه، بسم الله ما شاء الله، الله اكبر. بصوا يا شباب، بصوا بسم الله ما شاء الله، الثلاثه دول سموا الله بالله عليكم، وقولوا بسم الله ما شاء الله. الثلاثه متلبنين زي ما انتم شايفين، بسم الله الله اكبر اهم. بصوا القص ده حنين جدا يا رجاله، بسم الله ما شاء الله، الله اكبر. هي دي المفاجاه، هي دي المفاجاه، ثلاث حصويات الثلاث حصويات فكوا زي ما انتم شايفين. انا كنت حاطط ثلاث حصويات فكوا، وبسم الله ما شاء الله زي ما انتم شايفين. بصوا الثلاثه متلبنين، الله اكبر، سموا الله، صلي على الحبيب عشان قلبك من جوه يطيب. هي دي المفاجاه يا رجاله. انا دخلت السلاكه اتفاجئت بسم الله ما شاء الله، انا كنت ناسي ان انا محصي، ان انا محصي قال ان انا محصي وقاعد على البيت تمام. لقيت اللي هم الثلاث زغاليل دول بسم الله ما شاء الله. قال طب دول جم منين يا رجاله؟ انا نسيت ان انا ايه كنت محضن حصايه تحتيهم. تمام يا شباب بسم الله ما شاء الله. يلا بينا بقى، بس بعد الاذان عشان الاذان بيأذن ناكله بقى ايه، اوريك التاكيل اليدوي يا رجاله. انا جايب لكم النهارده ميكس بقى يا شباب روعه. ميكس قبل كل حاجه معلش، الاهالي لما بتاكلش ساعات يا رجاله ان حصلت معايا، انا ببص لقيت الاهالي ما اكلتش. طب ايه الحكايه، ايه الروايه؟ قعدت ابص في الميه من جوه في العين. يا جدعان الميه عليها عامل كتير، عليها عامل كبير. الميه حضراتكم، الميه عليها عامل كبير. ليه؟ الاهالي لما تيجي تاكل بتاكل الاكل وتشرب ميه عشان تبخ في بق الزغلول، عشان يبقى الاكل نازل بالميه، تمام، ما يبقاش نازل ناشف. فدي حاجه من الحاجات يا شباب لازم تحرصوا عليها. الميه لازم تبص عليها كل يوم كل وقت، لان من غير الميه مش هيعرف ياكل. لان حصلت معايا مرتين ما خدتش بالي غير في المره الثانيه يا رجاله، صدقوني والله انا بقول الحاجه اللي حصلت معايا. تمام، يبقى انت لازم تحرص على حاجه زي كده. وتاني حاجه ممكن يكونوا الاهالي تعبانه مش قادره تاكل، تمام، من الاهالي تعبانه مش قادره تاكل. تبص الاهالي الزبله بتاعتها ايه ظروفها، دي حاجه من الحاجات. واقفين ازاي، واقفين كمشانين، دي حاجه من الحاجات بتخلي ان ممكن الحمام يترك الزغاليل حضراتكم. طبعا احنا شفنا بسم الله ما شاء الله، طبعا ما رضيتش اطلع انا ايه
الثلاث زغاليل اللي هم مع الاهالي رجاله مع بعض، بس هطلعهم لكم تاني واوريهم لكم. تمام؟ اللي هم الاهالي بتاكلهم بسم الله ما شاء الله ثلاث زغاليل، قص واحد بياكلهم بسم الله ما شاء الله عليه، ربنا يبارك. تمام؟ عشان ما اطولش على حضراتكم لان الفيديو ده هيطول، دوت يا رجاله الميكس ده حضراتكم ده رز مسلوق، رز مسلوق. هتجيب ربع كيلو رز، الرز تقريبا ب 20 جنيه دلوقتي. تمام؟ هتجيب ربع ب 5 جنيه، هيملى لك برطمان قد كده. انا مالي برطمان وحاطه في الثلاجه يا شباب. بتحطهم، بتخلي المدام عندك او اختك او والدتك تسلقهم لك، بس تحاول تزود ميه كل ما الميه تقصر على قد شويه الميه. يعني هتحط بتاع حوالي 5 كوبايات. المهم ان انت تحطهم في حله صغيره ويكون الرز يعني الميه عايمه عليه. هيخس منك الميه، تقلبه تاني، تديله تقليبه لحد ما تحس ان هو بقى عجينه. تمام؟ لحد ما تحس ان هو بقى عجينه، وتروح ماسكهم وحاططهم في الخلاط على شويه ميه. تمام؟ المهم ان انت تخليه سايل شويه زي ده، يعني يا دوبك لازق. بصوا لازق زي المربى اهو. بصوا يا شباب اهو، والله العظيم مش والله ما مكلف. وده نشويات يا شباب، يعني دي نشويات يعني احنا محتاجينها. النشويات دي محتاجينها حضراتكم. تمام؟ النشويات دي محتاجينها. تمام يا شباب؟ النشويات دي احنا محتاجينها للحمام، ده مفيدات. هتعملها كده لقيتها تخينه، هروح حاطط شويه ميه صغيرين. ثواني يا شباب. اجيب شويه ميه صغيرين خالص اهم، حطيتهم بحيث يبقوا ايه؟ يبقوا سهلين معايا في سحب السرنجه حضراتكم. والباقي هتحطه في الثلاجه كل يوم الصبح او بالليل، هتسحب منه معلقتين 3 4 وتروح حاططهم زي كده اهو. بصوا ابيض ازاي، بصوا يا شباب اهو، واروح اقلبه كده اهو. بصوا حضراتكم اهو، وهسحب بالسرنجه اهو، هسحب بالسرنجه. بصوا يا شباب اهو، انا بص ايه، بحاول ان انا معلش انا عشان انا بصور لوحدي، انا بصور لوحدي يا شباب، فبحاول على قد ما اقدر ان انا اجيب لكم الحاجه، بحاول على قد ما اقدر ان انا اجيب لكم الحاجه. تمام يا شباب؟ اهو الميكس هنسحب كده بالسرنجه، يا رب تكونوا شايفين اهو. طبعا انا جايب منديل معايا لان المنديل مهم جدا يا رجاله. المناديل مهمه في اللحظه دي. ليه؟ بعد ما بسحب عشان ما بوظش بق الزغلول اهو، واروح عامل كده، او حته خرقه واروح عامل كده اهو بالسرنجه اهي. تمام؟ وادي الزغلول اهو شباب، وامسك الزغلول اهو. بص حضراتكم، يا رب تكونوا شايفين اهو اهو. بصوا بسحب اهو منه اهو شباب، بصوا اهو اهو. بدي سرنجتين يا شباب او 3 حسب ما الحصله بتاعت الزغلوله لقيت اتملت. لو الزغلول مش واكل خالص اهو، بصوا اروح ماسح بقه. اهم حاجه خلي بالك وانت بتاكل اهو. بصوا يا شباب اهو، بفتح البق كده بالسرنجه اهو اهو. بصوا اهو اهو شباب. انا كده بصغي مع الاهالي، يعني حتى لو الاهالي اكلت شويه انا بديهم دوت. مفيد يا رجاله، الرز نشويات بيبقى محتاجها البني ادم، الزغلول بيبقى محتاجها اهو حضراتكم. يا رب تكونوا شايفين وانا باكل اهو. بصوا حضراتكم اهو اهو. والافضل يا شباب وانت بتاكل حاول تخلي الزغلول على جنبه كده اهو اهو. بص حاول تخليه على جنبه كده ويبقى واقف اهو. بصوا اهي حصله اتملت اهو، بسم الله ما شاء الله اهو. انا اسف لو طولت عليكم اهو. بصوا يا شباب اهو، ببلاش ب 5 جنيه، والله العظيم ب 5 جنيه هيقعد معاك بتاع اكتر من اسبوع اهو. مش هبقى محتاج حاجه اهو. تمام يا شباب؟ ولو الحصله ناشفه بديها 5 سم 5 سم ميه اهو. بصوا يا شباب بسم الله ما شاء الله، الزغاليل كلها الله اكبر اتملت اهي اهي.
بسم الله ما شاء الله اهو. ويا رب يكون الفيديو عجبكم اهو. بصوا يا شباب اهو ميكس. ويا رب يكون الفيديو عجبكم، واسف على الاطاله. انا حبيت بس اوريكم حنيه الحمام، ان 3 زغاليل بسم الله ما شاء الله. ال3 زغاليل بياكلوا مقص. انا دخلت اتفاجئت بسم الله ما شاء الله، الله اكبر. انا قلت ايه يعني، ايه ده، في ايه؟ اتاريني انا كنت حاطط حصوايه وفكت تمام معاهم، وبسم الله ما شاء الله عليه لقيتهم مأكلين ال3 زغاليل يا رجاله. فيا رب يكون الفيديو عجبكم. بس اهم حاجه الاسباب يا رجاله اللي انا قلتها، حاول تخلي الميه وتشوفها تمام، تشوف الميه باستمرار تمام. في نقطه انا نسيتها يا شباب، معلش هنبه عليها تاني. وانت بتحط الرز ده تمام، حط نقطتين من اللي هو الفيتامين او فيتاموت اهو على الرز ده. انا نسيتها رجاله معلش، راحت مني تمام، سهوت مني. مستر بيور ده حلو يا رجاله، شغال كويس، انا بجيبه كويس. وهقلبها تاني يا شباب زي ما انتم شايفين تمام. هقلبها تاني اهو، وادي منها الزغلول. يبقى انت كده عطيت الزغلول فيتامينات، ده مجموعه فيتامينات، وفي نفس الوقت عطيته نشويات، وفي نفس الوقت مش هيقع منك تمام. الزغلول اكله ما اكلوش مش هيشغلنا اي حاجه تمام يا شباب. بصوا الزغلول زي ما انتم شايفين بسم الله ما شاء الله عليها، يعني حاجه محترمه رجاله اهو. بصوا اهو بسم الله ما شاء الله، ربنا يدي اللي عاوز يا رجاله. واحنا حبينا بس كده ايه اهو بسم الله ما شاء الله زغللنا اهي. بصوا طبعا انا ما رضيتش اطلع ال3 التانيين اهو بسم الله ما شاء الله اهو. وهحتاج لكم برضه المسود التاني ده اهو، المسود التاني برضه يا رجاله اهو بسم الله ما شاء الله. حاجه محترمه رجاله، دي زغللنا وربنا يدي اللي عاوز. وتحياتنا للجميع، وسموا الله وانتوا بتتفرجوا وقولوا بسم الله ما شاء الله رجاله. والسلام عليكم مع فيديو جديد، وانتظرونا يوم الجمعه. السوق باذن الله بيبقى 3 اجزاء يا رجاله، لو عاوزين 4 تمام. الجزء الرابع وقع، مشاهداته وقعت، بس انا بحاول ان انا اجيب لكم السوق كله يا رجاله. يعني انا بحاول ان انا اجيب لكم السوق كله. وتحياتنا للجميع بره مصر وجوه مصر. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.